هنيجي بقى معانا للحاجة التانية من ضمن الرولز المهمة جدا ما دام اتعلمنا مع بعض ازاي نجيب frequency و periodic time، وهي wave length. برضه wave length دي من ضمن الرول الضرورية اللي لازم أكون فاهمها وفاهم يعني ايه wave length وفاهم ازاي احسبه. الويف لينث يا جماعة احنا بنديله سامبل اسمه لامدا. هو بيسألني ازاي نجيب الويف لينث. عشان نفهم لازم اعرف ان في عندي تو تايبس للويف لينث، لو ترانسفيرس ويف غير لو هي longitudinal wave. نبدأ بالترانسفيرس ويف. ترانسفيرس ويف احنا عارفين هي consist of crest and troughs. فانا لما اقول له الويف لينث هنجيب ايه؟ هنجيب distance. تمام، distance، لان الويف لينث هي distance، مسافة between two successive crests or two successive troughs. يعني بصوا بقى معايا، هنا ده عندي crest وده كمان crest، اسمهم كده two successive، يعني two crests beside each other، اتنين ورا بعض. فانا عشان اجيب الويف لينث لازم اعرف الديستانس من الكريست ده للكريست ده how many meter. how many meter، يعني لو say مثلا قلنا هنا في 4 متر يبقى الويف لينث بتاعنا يبقى لامدا equal 4 متر. طيب اوكي، طب لو هو قال لي انا عندي نفس الويف لينث ده between two successive crests بس بالسنتيمتر، يبقى نعمل divided 100، لان لازم الويف لينث لازم بالمتر. طيب لو ما عنديش two successive crests هيكون عندي two successive ايه؟ trough. شايفين التراف ده والتراف ده نفس الديستانس برضو ايكوال، هنا لهنا هتكون نفس الكلام 4 متر لان الديستانس ايكوال. طيب اوكي يا مس، لو هي longitudinal wave مش transverse، اللونجيتيودينال ويف عشان نجيب ساعتها الويف لينث برضه هقول له ايه؟ it is a distance بس between two center of ايه؟ two successive compressions or rarefaction. تعالوا نشوف كده مع بعض. يعني لو احنا قلنا انا عندي هنا compression، شايفين area have high density، وبعد كده rarefaction، وبعدين compression وبعدين rarefaction. انا كده بجيب كل الكompressions اللي ورا بعض. خلاص، انا عايزه اجيب الويف لينث. لو قال لي السنتر ده till this center، شايفين لغايه هنا، قال لي دي كلها 20 سنتيمتر، هاتي الويف لينث. فانا ما ينفعش اجي نمبر كده. بصوا ده الفيرست كومبريشن، ده ايه؟ سكند كومبريشن، ده ايه؟ ثيرد كومبريشن. هو انا بجيب الديستنس من الفيرست للثيرد ولا تو سكسس كومبريشن؟ تمام، يبقى لازم من الكومبريشن هنا للكومبريشن هنا اللي هو من الفيرست للسكند. طب لو كل دول ب 20 سنتيمتر، دول 2 لامدا، شايفين هنا ديستانس وهنا ديستانس، يبقى الواحده بكام؟ تمام، هتبقى 10 سنتيمتر. 10 سنتيمتر ليه؟ لان هي ديفايدد 2. طيب اوكي، انا كده جبت لامدا خلاص. اوكي ميس 10 سنتيمتر؟ لا طبعا، لازم تبقى ديفايدد 100، يعني 0.1 متر، لان الويف لينث لازم يكون بالمتر. وساعات هو بيديني سؤال يقول لي طب اوكي لو انا عندي ديستانس من الفيرست كومبريشن للفيفث كومبريشن بمثلا 40 سنتيمتر، انا ساعتها عشان احل سؤال زي كده لازم ارسم. هو قال لي من الفيرست للفيفث. تعالوا نعمل كده الفيرست معايا اهو، ادي الفيرست كومبريشن، سكند، ثيرد، فورث، فيفث. كل دي هو قال لي كل الديستانس دي كام؟ 40 سنتيمتر. طب عشان نجيب الويف لينث يلا نشوف هنا كام لامدا. هنا ادي 1 2 3 4، دول كده 4 لامدا او 4 ديستانس من كل كومبريشن للتاني. طب كلهم ب 40، يبقى اللامدا الواحده تبقى 40 ديفايدد 4. اوكي، تطلع كام؟ تطلع 10 سنتيمتر. احنا قلنا ما ينفعش سنتيمتر، عشان نخليها المتر تبقى كام؟ 10 ديفايدد 100 تطلع 0.1 متر. اوكي يا جماعه، يبقى احنا كده اتفقنا لو هي ويف لينث هنحسبها ازاي، لو هي ترانسفيرس او لو هي لونجيتيودينال. طيب ايه كمان؟ الحاجه الثانيه اللي عايزين نتكلم عليها هي ويف ايه؟ هي ويف فيلوسيتي. لو احنا عايزين نحسب الويف فيلوسيتي، الاول نفهم الديفينيشن. ايه هي الويف فيلوسيتي؟ الويف فيلوسيتي it is the distance covered by wave in 1 second. تمام، تاني distance covered by wave in 1 second. يعني الفيلوسيتي هنا it means that velocity is distance over time. Velocity is distance divided by time. مش هو قال لي distance covered by wave in 1 second؟ طيب اوكي، لو انا عندي wave ازاي نجيب كل الديستانس اللي خدتها؟ تمام، احنا اتفقنا ان احنا عندنا الويف لينث بتاع الوان ويف، يبقى عشان نجيب الديستانس هناخد الويف لينث of one wave ونقول له multiply number of waves برضو over ايه؟ over time per second. طيب حد فاكر كده number of waves over time per second؟ الجزء ده كده number of waves over time per second، مش ده الرول بتاعت الفريكونسي؟ تمام، يبقى كده معناها ان الفيلوسيتي equal الويف لينث قلنا اسمه لامدا
multiply frequency. لامدا multiply frequency. ودي الرول بتاعت الفيلوسيتي. يبقى احنا عشان نعمل calculate للفيلوسيتي لازم first calculate wavelength, second calculate ايه؟ frequency. اللي احنا قلنا مش بنجيب frequency على طول، لازم نعمل مين الأول؟ تمام periodic time، وبعد كده نعمل له multiple inverse. طيب تعالوا ناخد مسألة كده. لو هو جه قال لي مثلا طيب أنا عندي wave، الويف دي its wavelength equal 2 meter. okay, and its periodic time equal 4 seconds. find its velocity. find its velocity. اعمل ايه بقى عشان اجيب الفيلوسيتي ده؟ تمام، هنعمل ايه؟ هنقول الرول الاول. عشان نجيب فيلوسيتي محتاجين ايه؟ تمام، محتاجين لامدا ملتبلاي اف. طب لامدا عندي بس ما عنديش اف، قلنا احنا لازم نجيب periodic time الاول اللي هو 4، يبقى الاف equal 1 divided 4 تطلع 0.25 هرتز. اوكي، يبقى احنا كده نقول له يبقى ال V equals لامدا باي اف، يعني اللامدا بكام؟ تمام 2 multiply 0.25 تطلع 0.5. 0.5 ايه بقى؟ تمام متر per second. excellent.